دونك السلام عليكم. الوغ بالنسبه لميكروسوفت وورد كنا شفنا الطريقه ديال كيفاش نفتحوه، وقلنا اما تلقاو ليكون هنا في لو بيرو وتندوبل كليكيو عليها وتنفتحوه، داكوغ. يا اما تنكتبوه هنايا في لا ريشيرش مثلا وورد، نحدو هنايا نكتبو وورد وتيخرج لينا هنا، تنكليكيو عليه وبطبيعه الحال تنفتحوه. يا اما تمشيو لو بيرو بهذه الطريقه، تنديرو كليك دروا، تمشيو لنوفو وتمشيو لدوكيمون مايكروسوفت وورد وكنفتحوه وكيتفتح لينا، داكوغ. دونك هادو هما الطرق. اون فوا كيتفتح لينا كتخرج لينا هاد الواجهه هادي فيها مكتوب هنا وورد، وهنا عندي لي دوكيمون اللي يلاه فتحتهم مؤخرا، لي دوكيمون اللي عندي في لورديناتور، داكوغ. هنا كنلقى لي موديل دو باج، هنايا كاين لي بروفيسيونيل هما هادو، ويمكن لك تكتب هنايا لا ريشيرش ولا كاينين هنا لي زوبسيون مثلا éducation جورنو وانت غادي، داكوغ بروفيسيونيل. دونك هذا بالنسبه النوفو كتلقى هاد لي موديل. دائما كنختاروا حنايا دوكيمون فيرج، تتخرج لينا هاد الواجهه هادي ديال وورد، داكوغ. هاد الواجهه هادي فيها هاد لا باند روج اللي كنقولوا لها لا بار دو تيتر، فيها دوكيمون مايكروسوفت وورد. وكاين هنا هادي شنو كنسميوها؟ هادي كنسميوها، لاحظوا هنايا، لا بار دوتي اكسي رابيد، لا بار دوتي اكسي رابيد، يعني واحد لا بار ديال الادوات اللي كنحتاجهم نخدم بهم بواحد الطريقه سريعه، يعني كنبغي نلقاهم بواحد الطريقه سريعه. مثلا بغيت نضيف مثلا ديسيني ان طابلو، كنزيد هنا ديسيني ان طابلو. بغيت نحذف مثلا، بغيت نحذف هذا انغيسترمون، كنمشي لهنايا انغيستري وكنديكوشيها وكتزول. بغيت نرجعها كنرجعها. دونك هذه كتسمى لا بار دوتي اكسي رابيد. كاين هنا كيسميو هادو لي بوطون دو كونترول ولا دو كوموند، لي بوطون دو كونترول. فيهم هنا باش كنسد لا فينيتر وورد، هنا بوغ ريدوير باش كنردها مثلا فينيتر صغيره او بلان اكران، او نقدر نرجعها ان بوطون في لا بار دي تاش، يعني بهذه الطريقه هذه على شكل بوطون في لا بار دي تاش. هنايا كنشوف دي روبون، هاد لي روبون كيتكونوا من لي زونغلي، هنا هاد accueil, insertion, création, mise en page, référence, publi, postage, révision, affichage. هادو كنسميوهم دي زونغلي. chaque onglet فيه دي جروب، مثلا هنا بريس بابيي، هنا بوليس، شنو سميت هادي؟ دونك باراغراف، تري بيان. هنا ستيل، وهادي موديفيكاسيون، داكوغ. هادي تنسميوها موديفيكاسيون. هادو دي جروب، وكل جروب فيه دي كوموند، فيه دي زوتي، ادوات، داكوغ. مثلا لو جروب بوليس و لو جروب باراغراف كيصلحوا لا ميز ان فورم دان تكست، كيصلحوا لا ميز ان فورم دان تكست. مثلا الا كتبت انا نص هنايا، مثلا كلاس ترون كومون science, d'accord, science, option français, d'accord, classe 30 commun science, option français. هذه بغيت ندير لها لا ميزون فورم، دونك يمكن لي نغير نوع الكتابه. لاحظتوا هنا هذاك التجول، داكوغ. لاحظتوا هنايا الانواع الكتابه اللي كاينين. اون فوا تنحرك، لاحظوا هنا النص كيتغير، داكوغ.
دونك غنديرو نوع الكتابة هكا. يمكن لي نكتب هنايا الحجم ديال الكتابة، لاحظوا كي صغار، او ندير حجم اكبر، لاحظوا كي ولا كبير. دونك غادي نعاود هنايا 14، لاحظوا كي ولا كبير. او يمكن لي نكبر غير من هنا مباشرة او من هنايا. هادي علاش كتصلح؟ دونك كتصلح باش نحول الماجيسكول ولا المينيسكول. دونك ماجيسكول او ديبي دو لا فراز، ولا يمكن لي نكبرها، ولا يمكن لي ندير كلشي مينيسكول، او لا يمكن لي ندير كلشي ماجيسكول، او يمكن لي كل اول حرف من كل كلمة يكون ماجيسكول والشي الاخر مينيسكول. هنا اول حرف ماجيسكول، هنا اول حرف ماجيسكول، هي غادية. ولا يمكن لي نقلبهم، اللي ماجيسكول يولي مينيسكول واللي مينيسكول يولي ماجيسكول. لاحظوا هنايا كي تخربقت. داكوغ. دونك هنا هذا علاش كيصلح؟ هذا تيصلح ماشي بوغ افاسي، لا ماشي باش نمسحو، نو، هذا كيصلح باش مثلا غادي نرجع، غادي ندير مثلا هنا، نحيد هنا، غادي ندير هنا مثلا غرا ايطاليك سولينيي مثلا. غادي نصغر شويه الكتابه. داكوغ. غادي ندير هنايا هاد اللون. داكوغ. وغادي ندير مثلا اللون الاحمر، نسيليكسيوني، غندير هنا اللون احمر. لاحظتوا هاد لا ميزون فورم اللي درت. دونك الا بغيت نحيدها، نحيد هادشي كامل، شنو غادي ندير؟ يا اما غنبقى نبرك على هادو كاملين، يا اما غنستعمل هادي. ملي نستعمل هادي بوطون واحد كيحيد لي كلشي وكيرجع لي لا ميزون فورم اللي كانت في الاول. لاحظتوا هادي كتبقى. دونك كنحيدوها بوحدها ماشي مشكل، كنديرو كا اوكين كولور وكتزول. داكوغ. غنولي نكبر كتابه هنا ديال لو باراغراف. هنا كنسيليكسيوني اما باش نزيد مثلا دي بوطون، لاحظتوا هنايا، ولا باش نزيد ارقام، نرقم مثلا داك العنوان ديالي، ولا باش ندير ان كلاسمون ديال الارقام. داكوغ. دونك هادي لا ميزون فورم دو باراغراف، باش نردها الجنب الوسط الجهه الاخرى، ولا نديرها جوستيفي. داكوغ. هادو لي مارج، هادو كيتسموا لي مارج. هنا كاينه المسطره لي ريغل، وهنايا لي مارج باش نردها مثلا سنتيم ولا 2 سنتيم، هما الهوامش. الوغ لي مارج هما الهامش، وكنكحز باش نخلي هامش من اليسار واليمين. هادو كيتسموا لي مارج. هذا لا مارج العلويه خليت فيها نص سنتيم هنا، او سنتيم او 2 سنتيم. دابا شحال عندي هنا 2 سنتيم. داكوغ. كاين هنا لو ستيل، ما بغيت نبدل لو ستيل، لاحظوا هنايا لو ستيل ديال العنوان، كل ستيل سميتو. وهنا بوغ ريشيرشي، مثلا غنقلب على شي كلمه في وسط النص، الا كان عندي بزاف الاوراق مكتوبين كنقلب على شي كلمه في وسط النص. هذه لي زوبسيون دو ريشيرش. دونك هذا لونغلي اكاي. كاين لونغلي انسيرسيون. الوغ باش ندخل باج دو غارد، ديك الصفحه الاولى اللي كتكون عندي في النص ديالي. كذلك ندير بوغ انسيري اون باج فيرج، نزيدها، ندير ان سو دو باج. داكوغ. هنايا انسيرسيون دان طابلو، باش ندخل واحد الجدول. لاحظوا هنايا دخلت جدول. فوالا. الوغ بغيت نسوبريمي، كنسيليكسيوني، تندير كليك دغوا و supprimer le tableau. D'accord. Alors يمكن لي نحيد
لاباج هنايا. انا نحيد هاد لاباج هادي، اما تندير داك بالكلافيي تندير هكا سوبريمي، وفاش كنطلع لاباج الاخرى كتكون لاباج اللي تحت منها مشات. داكوغ، ورجعت لاباج ديالي. دونك هنا انسيرسيون يعني ادخال، اما كندخل طابلو ايماج، ندخل مثلا صوره، غنختار مثلا الصوره ديال دار السلام. لاحظوا هنايا اون فوا تندخل صوره ما حد هاد التصويره هادي مسيليكسيوني، هو كيعطيني واحد لونغلي واحد اخر سميتو اوتي ايماج، ادوات متعلقه بالصوره. يعني يمكن لي نغير الكادر ديال الصوره هنايا، يمكن لي ندير بعض لي زيفي في الصوره، نغير الشكل ديالها. لاحظوا هنايا كيفاش حطيتها. داكوغ، كاين مجموعه من الاشكال هنايا لي في ليماج. كاين اشكال اخرى كاينه هنايا حتى هنا، لاحظوا يعني هادو كلهم ادوات متعلقه بالصوره. دابا نصغر هاد الصوره هادي مثلا، غندير ليها هاد الاطار هذا، يمكن لي نغير اللون ديالو، مثلا نردو ازرق. هاد اللون مثلا يمكن لي نغير اللون ديالو، يمكن لي نصغرها او نكبرها. داكوغ، دونك هنايا هذه اشياء تتعلق بالصوره. اون فوا كنسيليكسيونيها كتبان، كندوبل كليكي على ليماج كيبانوا هاد الادوات هادو كاملين. مثلا لا روتاسيون الا بغيت ندورها، لاحظتوا انا بغيت نرجعها كي كانت. هنا بوغ غونيي مثلا، هنايا الا بغيتي تنقص من الشكل، يعني تبين مثلا غير الباب ولا نقص من الشكل ديالها وتحيدها. دونك غنرجع، ما بغيتش نقص من الشكل ديالها، دونك نرجعها كي كانت. هنايا بوزيسيون، انا بغيت نردها في الوسط، في الاعلى، في الاسفل، على اليمين، على اليسار. لاحظتوا هنا لابياج كندير غابروشي الا بغيت نحركها انا فين بغيت، ولا الا بغيت ندير لا بوزيسيون كندير لا بوزيسيون كيقادها لي هو اوتوماتيكمون. هذه الا بغيت نرجعها في الامام ولا في الخلف. هذه الا كانوا عندي بزاف ديال الصور، مثلا هذه الصوره الاولى، وغادي ندير كوبي كولي كنترول سي كنترول في. الصوره الثانيه دونك copier, coller, coller. دونك عندي 3 الصور هنا، غادي نسيليكسيوني هذه. بغيت نرجعها مثلا وراء الاخرى، ندير لا ريكولي غتولي مور الاخرى. بغيت نرجع هذه حتى هي موراها ريكولي. بغيت نرجعها في القدام، قدام هاد الصوره هذه، يعني فوق منها، غنمشي لافونسي. داكوغ، هنا الينيي الا بغيت نقادو مثلا الينيي اغوش، خصني نسيليكسيونيهم بثلاثه. غنمشي لالينيي سونطري مثلا،
aligner aligner en haut كلهم تقادوا الفوق جات وحده تحت الاخرى غندير aligner مثلا au milieu aligner sur la page دونك جات وحده فوق وحده داكشي باش ما بقاوش كيتحركوا دونك aligner au centre aligner en bas وحده مشات لتحت تقادو دونك هادو هما لي زوبسيون ديال لي زيماج الا بغينا ندخلو الصوره داكوغ الوغ جو سوبريم كنسيليكسيونير كنبرك على سوبر داكوغ الوغ هادي الانسيرسيون ديماج بغيت ندخل ايماج اون لين كيعطيني لا ريشيرش تنكتب سميه الصوره تيخرج لي صور مثلا غادي نكتب ordinateur عفوا ordinateur وغادي نقلب دونك غتخرج لي صور ديال لي زورديناتور مثلا وغنسيليكسيوني ان اورديناتور غندير انسيري وغتدخل لي صوره ديال اورديناتور ندير ابياج رابروشي نقدر نصغرها داكوغ نجيبها الوسط فوالا هذه الا بغيت ندخل صوره من الانترنت يمكن لي ندخل شكل هندسي من هنا انسيرسيون فورم يمكن لي ندخل سمارت ارت مثلا هذا الشكل او هذا الشكل او هذا الشكل كندير اوكي وتندخل سمارت ارت لاحظوا هنايا بحال خطاطه دونك كنسوبريم هاد لا فورم هادي بحال خطاطه مثلا كتدخلها تقدر تدخل خطاطه من داك الخطاطات اللي بحال اللي كتصايبوا نتوما هادي الشكل هذا اوكي بحال هكا داكوغ هادو كيتسموا سمارت ارت يمكن تدخل غرافيك تمثيل مبياني يمكن تدخل كابتور ديكران يعني سكرين داكوغ يمكن لك تدخل فيديو اون لين مثلا تشيرشي في اليوتيوب واحد لا فيديو وتدخلها في الدوكيمون ديالك يمكن لك تانسيري واحد لو لين هايبر تكست رابط مثلا غنكتب هنايا جوجل داكوغ وغادي ندير هنايا هكا ندير لين هايبر تكست lié à غندير هنا signé دونك يمكن لي ندخل ان لين هايبر تكست هنايا ندير كليك دوار لين هايبر تكست مثلا vers un document نديرو vers un واحد لو دوكيمون غنمشي للدوكيمون مثلا غادي ندير دوكيمون واحد اخر créer un document ماشي ادريس فيشي او باج ويب غندير لادريس مثلا يوتيوب اوكي دونك غنفتح هذا
sélectionner et hypertexte YouTube. Ok, donc الثاني ولكن نشوف هنا قل renvoi. هنا باش تصيفط مثلا تكليكي على هذا وتصيفطوا لواحد لو باراغراف. هنا pour ajouter un commentaire. هنا لونتيت باش تزيد شي حاجه في راس الصفحه كتجي في الراس بحال هكا او بحال هكا لونتيت. داكوغ دونك بيي دو باج في اسفل الصفحه باش تجي لا باج في اسفل الصفحه. هنايا لادخال ارقام الصفحات. داكوغ هنا ادخال نص، منطقه نص زون دو تكست بحال الشكل هذا مثلا كتدخل نص في الجانب. داكوغ هنا كويك بارت مثلا انسيرسيون اوتوماتيك لواحد الاطار ولا واحد النص. بروبريتي دو دوكيومون ادخال واحد لو شون ديال النص، واحد البلاصه فين يتكتب نص. هنا اورغانيزاتور دو بلوك دو كونستركسيون. هنا enregistrer la sélection dans la galerie. les blocs de construction يعني ملي كنبغي نصوب ان موديل كندير لي بلوك فين غادي تزاد نص ولا تزاد صوره في الدوكيمون ديالي. هنا pour insérer word art يعني كلمات، مثلا نرجع للكلمه ديال اللي كنا شفنا. نرجع دونك نرجع للفوق. على فين هي الجمله اللي كتبنا هذه. دونك كلاس ترون كومون الا بغيت ندخل عليها واحد الكلمه وورد ارت مثلا هكا، يعني لاحظوا كتولي بهذه الطريقه هذه. دونك نسوبريمي هاد ليماج، نسوبريمي هذا كامل. دونك لاحظوا كي ولات نحي دابا كامل. دونك لاحظوا كي ولا العنوان. ممكن نصايبو بطريقه اخرى، يعني نمشي غير لهنا نقدر نصايبو ونقدر نغير اللون كيما بغيت. مثلا الا اختاريت هذا ممكن نغير اللون. هذا لو بلان يمكن لي نغير اللون، مثلا نحطو موف مثلا هو ولا موف. يمكن لي نغير هذا الشكل ويمكن لي نغير اللون. داكوغ يمكن لي نغير حتى الطريقه كيفاش محطوط، يعني نضيف واحد لومب واحد الظل بحال اللي كانه مهزوز، يعني يمكن لي نقاد الشكل ديال النص ديالي كما بغيت. دونك هذا هو لونغلي انسيرسيون، فيه بزاف ديال الحوايج نخليكم تكتشفوهم. هنا كرياسيون الا بغيتي تنشأ شي موديل فيه واحد لو ستيل مثلا مقاد ولا شي حاجه، مثلا هاد لو ستيل هذا او هاد لو ستيل. لاحظوا التغيير. يمكن لي نغير الالوان ديال الموديل ديالي. لا بوليس نختار نوع الكتابه داكوغ اللي غنكتب به. يمكن لي نختار لي زيفي. داكوغ انا كل افي عنده الشكل ديالو. ليسباسمون دو باراغراف
يمكن لي نضيف فيليغران مثلا بغيون. لاحظتوا فين كتبت بغيون هنا، وهاد لا فيليغران هادي يمكن لي نغير هاد الكتابه هادي لكتابه اخرى. مثلا هنا ندير فيليغران بيرسوناليزي، وفي عطات بغيون هادي نكتب مثلا بروف انفو. دونك غندير اوكي، ولات بروف انفو. شفتوها بروف انفو. دونك غنسوبريمي هادي كتسمى فيليغران. يمكن لي نغير اللون ديال لاباج. لاحظتوا هنايا اللون ديال الصفحه يمكن لي نغيرو من هنا. يمكن لي نضيف بوردور دو باج، مثلا ندير بوردور دو باج بهاد الطريقه هادي. لاحظتوا هنايا يمكن لي ايضا ندير واحد لو ستيل اللي هو غليظ شويه. فوالا دونك هذا اطار الورقه، يمكن لي نديرو بهذا الشكل. يمكن لي ايضا نديرو بشكل مختلف، نضيف دي موتيف مثلا بهذا الشكل هذا. نشوفوا هنا شي شكل مثلا غير كمثال. بهذا الشكل هذا هكا، ولا يمكننا نضيفو شكل اخر على حسب الاختيار ديالكم الموضوع اللي هكا. لاحظتوا دونك هذا لونغلي انسيرسيون. كنجيو لميزون باج. لا ميزون باج فيها لي مارج اللي هما الهوامش. يمكن لك تختار الهامش اللي بغيتي بحال دابا هكا تعطيك هاد القياسات. ويمكن لك تختار لورينتاسيون، واش بورتري ولا بيزاج كما قلت لكم في القسم. يمكن نختار لا طاي ديال لاباج ديالي، واش اكات. هنا كيعطيك الطول والعرض ديال الورقه، واش على شكل برا او انفلوب رساله ولا غلاف ديال الرساله. كاين اسيس يعني ورقه ديال 10 سنتيم 14 كتكون قد المذكره ولا هذا على حسب شنو بغيتي تصوب في هذا لو دوكيمون وورد. هنا لي سو دو باج. هنا الا بغيتي تزيد صفحه جديده مثلا يمكن لي مثلا نكتب مثلا شي كتابه هكا ياك، وندير اونطري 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 هكا، وملي كتكمل لاباج كيزيد لي باج واحده اخرى مباشره. هذه المشكل ديالها الا كتبت انا شي كلمه واحده اخرى هنايا داكوغ، وبغيت نرجع مثلا نغير هنايا ودرت لهادي اونطري هكا، بغيت نهبطها لهنا، الوغ حتى الاخرى اللي تحت منها كتهبط. شتي ما بقاتش في الاعلى هنا ولات لتحت. هاد ما بقاتش هنايا في الاعلى، نعرفوا هنا ما بقاتش في الاعلى ولات لتحت. هذا هو المشكل. دونك هنايا ما خاصنيش ندير هاد المساله هادي، خاصني نحيد هذيك لاباج، ومنين نكتب هادي هنايا غادي ندير سو دو باج، وغادي نختار باج سويفونت، يعني من هنا نمشي لباج سويفونت. دابا الا كتبت اي حاجه هنايا واخا ندير اونطري هنايا واخا نهبط هادي شحال ما هبطتها، لاحظتوا هنايا هادي كتبقى في بلاصتها ما كتهودش معاه، كتبقى في اول الصفحه ماشي بحال كيما كندير اونطري. مفهوم هنايا؟ دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. هنا لي روتري هو ملي كنكتب باراغراف هنايا هذاك الفراغ اللي كنخليه على الجانب الايمن ولا على الجانب الايسر، داكوغ. وهادوك متعلقين بالصوره ولا بشي شي حاجه الا دخلتها، مثلا درت انسيرسيون فورم ودخلت واحد لا فورم هنايا، الوغ هنا تيبانو هاد كرياسيون ميزون باج، تيبانو هادو عندهم علاقه بالاشياء اللي تندخلها هنا، اما ايماج ولا فورم
تعطيك لا بوزيسيون كيما شفنا قبيله، لابياج واش افونسي ولا ريكولي، و لو فولي سيليكسيون، و الينيومون واش او سونتر ولا ا droite ولا ا gauche. داكور، aligné au milieu وانت غادي، ولا روتاسيون الا بغيتي تدورو بشكل افقي ولا عمودي. دونك لي روتاسيون يمكن لك تدور كيما بغيتي. فوالا. دونك الريفيرونس، هاد الريفيرونس هنا الا بغيتي تضيف واحد لا نوت، مثلا هنا دورمير، بغيتي تضيف واحد لا نوت هنا تشرح مثلا شنو هي دورمير. لاحظوا هنا دار رقم واحد وهنا عطاك رقم واحد باش تشرح. alors c'est dormir c'est avoir le sommeil. d'accord، يعني بحال اللي كتشرح هاد الكلمه هادي. دونك هنايا نوت دو با دو باج، الا بغيتي تضيف شي نوت في اسفل بغيتي تزيدها، هي هذا انسيري اون نوت دو با دو باج. هنا افيشي لي نوت باش يبانو دوك لي نوت، هادي ديالاش هي ديال هادي. دونك هنا انسيري اون سيتاسيون، اون نوفيل سورس، مثلا كتزيد واحد لا سورس واحد البلاصه حدا هذيك الكلمه باش غير كتكليكي كتخرج في البلاصه اللي هذا، يعني بحال كتعلم واحد البلاصه بعد واش تبقى تقلب عليها في الدوكيمون كتلقاها تما. دونك بيبليوغرافي، الا كتبتي واحد النص وبغيتي تكتب المصدر منين جبتي كتانسيري هاد لا بيبليوغرافي، كتزاد هنايا وكتكتب مثلا المصدر منين جبتي النص ديالك، مثلا ويكيبيديا. داكوغ، لاروس مثلا، لو غران روبير، هذا لو ديكسيونير، وكتكتب منين جبتي هادشي اللي كتبتي في الورقه في لو دوكيمون ديالك، شنو هما المصادر اللي اعتمدتي عليهم باش صوبتي الموضوع ديالك. هنا انسيري اون ليجوند، يعني كتدخل واحد لا ليجوند، واحد الشكل فيغور، واحد الشكل اضافي اللي كيوضح النص ديالك. هنا انسيري اون تابل دي زيلوستراسيون، لي زيلوستراسيون هما الاشكال اللي كدير في النص ديالك، بحال اللي كتقراو في الاس في تي. هادوك الاشكال كتضيفهم وكدير لي ليان ديالهم، كل شكل ببلاصتو. فاش كدير اوكي اي شكل كتكليكي عليه كيديك البلاصه فين كاين داك الشكل. هنا لاندكس هو الفهرس، انسيري لاندكس، كتكتب الفهرس ديالك، كل فقره زدتيها، مثلا زدت مثلا باراغراف، مثلا باراغراف مثلا زدتها، كنسيليكسيونيها وكندير اونطري وكتزاد في لاندكس. من بعد ما كنصايب لاندكس ديالي كندخلها في لاندكس وكيولي عندها الرقم ديالها ورقم الصفحه فين كاينه ديك الباراغراف. يعني هذا فهرس، بغيتي دير فهرس. بيبلي بوستاج هو ماشي في المستوى ديالكم، يعني ما غاديش تقراوه، ولكن نشرحو لكم. بالنسبه للبيبلي بوستاج كيستعملوه صحاب الشركات ولا لي بنك اللي عندهم زبناء بزاف، اللي عندهم دي كليون بزاف وكيبغيو يصيفطوا لهم مثلا رسائل. الوغ الا عندك 1000 كليون ولا 3000 كليون، ما غاديش تكتب 3000 رساله، غتكتب رساله وحده، غتمشي لانفولوب وغتكتب لو باراغراف ديالك وغتخلي البلاصه اللي غتكتب فيها ديك السميات، وغتكون عندك اللائحه ديال السميات مسجله وغادي تضيفهم. داكوغ، وهادوك السميات كتضيفهم في هاد لي زيتيكيت، كتسمى ايتيكيت، كتضيف فيها لادريس و ليكسبيديتور، شكون هو ليكسبيديتور، وانت غادي من بعد كدير ديماري لا فيزيون اي لو بوبلي بوستاج. يعني ديماري واش لتر ولا ميساج الكترونيك ولا انفولوب ولا ايتيكيت ولا ريبرتوار. داكوغ، ولا دوكيمون وورد نورمال، كتختار شكون فيهم، واش لتر ولا هذا. وملي كديماري كيصوب لك كاع لي لتر
على حسب العدد كيبقى يدوزو منا حتى ل1000 3000 لتر كيصاوبهم في اسرع وقت. دونك هذا بيبلي بوستاج. ريفيزيون فيها لا فيريفيكاسيون غراماتيكال اي اورتوغراف. بغيتي لا ديفينيسيون ديال شي كلمات يعطيها لك دير لا ديفينيسيون. ديكسيونير دي سينونيم يعني المفردات او المرادفات. هنا تعطيك شحال من كلمه شحال من حرف. هذا هنا الترجمه الا بغيتي تكتب نص بالعربيه وترجمو للفرنسيه. هنا اللغات الا بغيتي تبدل اللغه ديفينير لا لونغ دو فيريفيكاسيون، اللغه اللي غادي يصحح بها الاخطاء الاملائيه واللغويه. هنا الا بغيتي تضيف واحد لو كومونتير داكوغ هنا بغيتي تظهر لي كومونتير اللي عندك. سويفي دي موديفيكاسيون يعني كاع التغييرات كيتبع معاك التغييرات اللي درتي الى اخره. دونك هادشي غنخلي لكم تكتشفوه. كاين بزاف ديال لي زوبسيون كاينين. موراها افيشاج. لافيشاج كاين مود ليكتور، مثلا كترد هذا مود ليكتور يمكن لك تكحزو هكا يعني باش تقرا داكوغ. كيعطيك هنا فان دو دوكيومون. بغيتي ترجع كترجع هنا موديفي لو دوكيومون. كاين مود باج هو هذا العادي. مود ويب كيرجع على شكل سيت ويب، كله على شكل سيت ويب داكوغ. كاين على شكل بلان بهذا الشكل هذا. فيرمي مود بلان كيرجع. دونك غنرجعو للافيشاج. كاين بغويون. هنا الا بغيتي تحيد لي ريغل، بغيتي تضيف كادغياج كيزيد لك كادغياج. فولي دو نافيغاسيون بغيتي تزيد لو فولي دو نافيغاسيون اللي فيه مثلا لي باج هنايا باش تنتقل الا كانوا عندك بزاف لي باج تنتقل بيناتهم. دونك هادو كنديكوشيوهم هنا ما تيبقاوش. زوم الا بغيتي تكبر لا باج ديالك، الا كانت لا باج صغيره ما بايناش تكبرها، تردها مثلا 100% او اكثر. هنا زوم بغيتي تكبر حتى 200% ممكن يكبرها لك، يكبر لك لا باج داكوغ. هنا يمكن لك دير اون باج، يمكن لك دير بليزيور باج في صفحه واحده يبان لك الصفحه الاولى والثانيه داكوغ. هنا يمكن لك دير لا لارجور دو لا باج يعني صفحه على قد العرض ديال ليكران. هنا بليزيور باج. هنا بغيتي دير نوفيل فونيتر يعني كل باج في نوفيل فونيتر داكوغ. هنا بغيتي دير فراكسيوني مثلا نجي لهنا ودير فراكسيوني وتقسم في النص لا باج باش تجيب مثلا هذا. دونك غندير غير اون باج. هنا غندير اون باج داكوغ. مثلا هذه بغيتي تطلعها حتى لهنا وتبان لك هنايا، مثلا تبان لك هنايا دير فراكسيوني. دونك غردها 100%. لا حتى هنا الا بركت هنا عاوتاني نردها 100%. يعني غتجيب هاد لاباج هادي الاخرى، نجيب هاد الاخيره. عندك شي حاجه بغيتي تنقلها هنا وهنا دير لاباج الاولى مثلا وتنقل من هنا لهنا، كدير فراكسيوني باش كتجيب ديك لاباج اللي بغيتي تنقل كتنقلها هنايا بكل سهوله. هنا شونجي دو فونيتر الا بغيتي تبدل لا فونيتر. وهنا لي ماكرو. هنا لي ماكرو الا بغيتي تسجل مثلا شي حاجه عندك صعيبه كتسجلها وتخليها عندك. نعطيكم مثال ديال لي ماكرو. دونك انولي لا فراكسيون. مثلا بغيت نصوب جدول داكوغ. انا غادي نسجلو في لي ماكرو باش مره اخرى منين نبغيه نلقاه enregistrer une macro. دونك غنسميها ماكرو مثلا 1 ولا ماكرو 2 داكوغ. يمكن لي هنايا ندير افيكتي لا ماكرو او بوطون. مثلا غندير لواحد لو بوطون. هاد لو بوطون هذا شنو غنسميه؟ غادي ندير سميتو
غندير نورمال نيو ماكرو، غنسميها حاجه اخرى، غندير اجوتي، ندير موديفيي، غادي نختار شي بوطون مثلا، شي بوطون مختلف، شي شكل ديال شي بوطون مثلا. غنختار هذا الخضر هذا، داكوغ، وغنسميها نسميها طابلو، طاب بشرى مثلا، طاب بشرى، طابلو دو بشرى. دونك هاهي سميتو طاب بشرى بوطون، وغندير اوكي. دونك تزاد عندي هنايا سميتو طاب بشرى، وغادي يبدا يسجل ليا. لاحظتوا هنايا في لا سوري ولات بحال واحد الكاسيت. دونك غنمشي لاكاي ولا انسيرسيون، غندير طابلو، وغادي نصوب واحد لو طابلو مثلا هكا ياك، وغادي نقاد لو ستيل ديالو، غادي ندير هنا ا بي سي دي او اف مثلا، غنسيليكسيونيه وغادي نختار ليه واحد لو ستيل مثلا هذا. لاحظتوا هنايا لو ستيل يمكن لي نختار واحد الترام دو فون، نختار ليه ترام دو فون ما سيليكسيونيتوش كامل، نختار واحد الترام دو فون دونك بحال لي مبغاش يسيليكسيوني، المهم ماشي مشكل. ترام دو فون غنصوب مثلا لي ستيل دو بوردور بهاد الطريقه هادي. دونك غادي ناخد هنا لو ستيل دو بوردور، ندير لي بوردور هنا هما هادو. دونك معرفتش ما كيسيليكسيونيش حتى الاخرين. دونك ماشي مشكل، انا سجلت مثلا هادي هاد لو طابلو. دونك شنو غادي غنمشي لافيشاج وغنمشي للماكرو، غندير اريتي لونجسترمون صافي. هنايا اما غنمشي لهنا وندير افيشي، داكوغ، غادي نمشي غنلقى ماكرو 2 اكزيكوتي، تخرج لي هادي. دونك بحال اللي دخل لي هادشي هنايا. دونك ندير لا سوبريمي ça, ندير كليك droit, supprimer le tableau, d'accord. وغادي ندير enregistrer. دونك الا درت عاوتاني مره اخرى، دونك غنسد هادي ونعاود نحل ماكرو. لاحظتوا هنايا الا كنبرك على هذا كيخرج ليا هذا، غنرجع. دونك غنسد هذا لو دوكيمون هذا، غنسوبريمي هادشي. دونك غير غنبرك على هاد لا ماكرو شنو يوقع. لاحظتوا دونك الا بركت هنا وعاودت بركت على هاد لا ماكرو يخرج لي لو ميم طابلو. دونك غنبرك هنا غندير اونطري غنبرك على هاد لا ماكرو هادي سميتها طاب بشرى. بحال اللي زدت واحد لو بوطون هنا اللي هو داك لو طابلو، يعني فين ما نبغي نصوب شي طابلو بحال هذا
كنبرك على هاد لو بوطون هذا اللي صوبته بلا ماكرو بهاد الماكرو هادي وتيخرج ليا مباشره. بغيت نصوب شي حاجه واحده اخرى كندير انغيستري اون ماكرو، يا اما كندير على شكل بوطون في الكلافيي وكنسمي داك لو بوطون تنبقى عاقله عليه، اما على شكل بوطون كيتسجل لي هنايا وتيبقى داك لو بوطون كنخدم به. داكوغ. الا بغيت نسوبريمي لا ماكرو كندير سوبريمي لا بار دو تي داكسي رابيد. لا لاحظوا هنايا غادي نلقاه هنايا انولي امبرسيون انجستري نوفو، لا ما لقيتهاش. المهم هنايا غادي كنمشي لي ماكرو كندير افيشي لي ماكرو، كنمشي لهاد ماكرو 2 وكندير لا سوبريمي. وي صافي فيرمي. شوف هنا واش باقيه. La macro est introuvable ou a été désactivée à cause de vos paramètres de sécurité des macros. اوكي يعني تحيدات بغيت نعاود نرجعها كنرجعها. دونك هاد لو بوطون هذا يمكن لي نمشي الاوبسيون هنا وغنشوف هنايا باردوتي اكسي رابيد وهذا غادي ندير ليه سوبريمي. فوالا باش ما يبقاش كندير اوكي ما كتبقاش لا ماكرو بحال حيدناها. داكوغ. دونك صيبناها وحيدناها. كنحتاجوها ملي كتكون عندنا شي حاجه اللي صعيب انك تبقى كل ساعه تعاودها تصايبها وتعاودها، او الا صوبتيها في واحد لو دوكيمون خصك ديما تقلب عليه، تقلب على داك لو دوكيمون وتعاد باش دير كوبي كولي. اللهم كتصوبها اون ماكرو وكتولي لك على شكل بوطون هنايا وكتخدم بها كل مره احتاجيتيها كتخدم بها. كتصوب داك لو طابلو كبير ولا واحد النص طويل خاصك ديما تكتبو كيتكرر، ديما كتعاود تكتب تعاود تصايبو. كتستعمل مثلا في لا بروغراماسيون الا كانت واحد لو بروغرام ديما كتحتاجو كتصوبو تما وكتكليكي عليه كيتكتب لك مباشره. دونك هذا واش كيصلحوا لي ماكرو. دونك هذا هو لافيشاج. هاد فوكسيت رايدر هذا خاص يكون عندك انستالي داك لاكروبات ديال بي دي اف وكتزاد لك هادي هنايا. دونك كري ان بي دي اف داك الدوكيمون ديالك كيرجع على شكل بي دي اف وهنايا لي زوبسيون اللي خاصين بالبي دي اف بغيتي تصيفط باغ ايميل. دونك بقات لنا حاجه وحده هي هاد لو منو فيشي. هادو كلهم دي زونغلي وهذا ان منو فيشي فيه انفورماسيون هنايا خاصه بروتيجي لو دوكيمون. دونك بور بروتيجي لو دوكيمون اما كديرو كدوكيمون فينال يعني ساليتي، ولا يمكن لك دير مود باس يعني ما تدخل لو دوكيمون دير لي واحد المود باس هنايا. نجربوها مثلا نديرو 1 2 3 4 5 ونديرو اوكي. يعاود يكررها لنا مره اخرى 1 2 3 4 5 اوكي. يعني الا بغينا ندخلو لهاد لو دوكيمون هذا مره اخرى انا ما مسجلش عندي دونك غنسجلو غنديرو غير في البيرو سميتو بيبليوغرافي مثلا غندير انغيستري وغنسدو. داكوغ. دونك غادي نقلب على بيبليوغرافي ها هو هنا. دونك فاش غنفتحو لاحظوا شنو غادي يدير غيطلب لي لو مود باس. دونك غنكتب لي 1 2 3 4 5 اوكي. غيفتح لي لو دوكيمون ديالي. داكوغ. دونك هذا هو لو دوكيمون. بغيت نحيد لا بروتيكسيون كنرجع للفيشي انفورماسيون بروتيجي لو دوكيمون. داكوغ. شيفري افيك مود باس وكتحيد لو مود باس
اوكي صافي ما بقاش فيه لو دوكيمون. انسبكتي لو دوكيمون يعني فتش لو دوكيمون لي بروبريتي et le nom de l'auteur, l'entête, le contenu. Les personnes présentant un handicap auront du mal à lire مثلا. هنايا vérifier l'absence de problème يعني كتقلب في الدوكيمون ديالك واش ما كاينش مشكل فيه. هنا جيري لي فيرسيون الا بغيتي الدوكيمون ديالك كل مره دير ليه فيرسيون. هنا لا تاي مثلا هنا سجلنا عطانا لا تاي قبل ما كناش مسجلين. لو نومبر دو باج شحال من كلمه مكتوبه. لو طون توتال داديسيون 44 minutes. لو تيتر الا بغيت نزيد ان تيتر هنا نكتبو كنبركري هنا تيعطيني. لي باليز هادي خاصين بداك ال HTML وهذا. بغيت نزيد ان كومونتير هنا. لي دات مثلا فوقاش. لا كرياسيون الى اخره. لي بيرسون اسوسيي هنا السميه ديال الشخص تليفون لادريس كلشي. الا بغيتي تضيفها هنايا دير اجوتي وكتكتب هنا الاسم. داكوغ هنا بغيتي تزيد بزاف لي زوبسيون كتزيدهم خليكم تكتشفوا. دونك هنايا هادو لي زانفورماسيون. هنا نوفو شفنا هاد لاباج الا بغيتي تزيد ان نوفو دوكيمون دائما كيعطيك تختار لي زوبسيون. مثلا هنايا هاد لا بروشور دو ريستورون كتحلها كدير لها كريي وكتغير فيها مثلا باش تصوب اون بروشور دو ريستورون ولا ديكول ولا اللي كان. دونك هادي في نوفو. هنا اوفرير الا بغيتي تفتح ان دوكيمون ديجا كاين مثلا دوفوار نيميرو 1 كتفتحو فوالا. هنايا اوفرير كاين انغيستري الا بغيتي تسجل انغيستري. هنا انغيستري سو الا بغيتي تسجل في واحد البلاصه معينه. هنا امبريمي كتخرج لك لامبريمونط تختار هنا لامبريمونط شحال من كوبي بغيتي تامبريمي 2 3 1. لي بارامتر هنا واش تطبع كاع لي باج ولا غير واحد العدد داكوغ ولا غير تحدد انت الاعداد اللي بغيتي الارقام ديال لي باج اللي بغيتي. هنا واش الطباعه ريكتو ولا فيرسو ولا ريكتو فيرسو كتختار نوع الطباعه. هنا واش تجمع كيفاش يتجمعوا الاوراق من بعد ما يطبعوا واش 1 2 3 1 2 3 ولا 1 1 1 2 2 2 3 3 3 على حسب كي بغيتيهم. هنا لورينتاسيون واش بورتري ولا بيزاج. هنا الحجم ديال الورقه واش A4 اللي فيها 21 على 29.7 سنتيمتر ولا A5 ولا انفولوب جواد البرا. دونك هنايا لي مارش بيرسوناليزي يمكن لك تقاد لي مارش الهوامش. هنايا واش دير ديك القضيه ديال التصغير اللي كديروا فوتوكوبي واش اون باج بار فوي دو باج بار فوي ولا 4 ولا الا بغيتي تصغر. دونك هنا كيعطيك في لامبريسيون كيعطيك لا ميزون باج. الا بغيتي تقاد لا باج ديالك ترجع لا ميزون باج وكيعطيك كاع الادوات ديال لا ميزون باج بورتري بيزاج لي مارج لو بابيي لا ديسبوزيسيون. الوغ كلشي قبل ما تطبع كتراقب هادشي كامل باش كتطبع الورقه ما كيكون كلشي واضح باين فيها. الهوامش كاينين كلشي كاين. دونك بارطاجي الا بغيتي تقاسم هاد الوثيقه اللي كتبتي ولا هاد النص اللي كتبتي اما اونلاين ولا الا عندك سيت ويب ولا سور لو بلوغ الى اخره. هنا مثلا اكسبورتي يمكن لك تحولها لبي دي اف ولا تحولها لشي نوع ديال شي فيشي واحد اخر. مثلا موديفيي لو تيب دو فيشي عندك مجموعه ديال الانواع. هنا فيرمي هذه الا بركت عليها غادي تسد الدوكيمون كامل. هنا كونط الا بغيتي تفتح لو كونط ديالك دير كونيكسيون بالجيميل ديالك ولا هذا. وهنا لي زوبسيون كاينين دي زوبسيون اخرين ديال جينيرال افيشاج فيريفيكاسيون الى اخره. يعني افيشي لا ميني بار دوتي لور دو لا سيليكسيون. شنو هي لا ميني بار؟ هي مثلا نرجع للدوكيمون ديالي مثلا ملي كنسيليكسيوني هذه كتبان لي هذه اللي هنا هذه كتسمى لا ميني بار دوتي.
الا مشيت لداك الاوبسيون حيدتها، نمشي للاوبسيون هنا، غادي نحيد هاد افيشي لا ميني بار دو لور دو لا سيليكسيون. فاش تنحيدها من هنايا وكندير اوكي، لاحظوا ملي غنسيليكسيوني ما غاديش تبقى، ما غاديش تخرج ليا. الوغ من الاحسن نخليها لانها تتساعد، كتحط لك كاع الادوات حداك. وهنا اي اوبسيون عندها علاقه بهاد الادوات اللي كاينين هنا، واش تافيشيهم ولا ما واش تخليهم ولا ما تخليهمش. هنا بغيتي تافيشي شي حوايج كتخليهم، مثلا افيشي ان اسباس entre les pages en mode page، afficher les marges de surligne. نخليكم تكتشفوا هادشي. لا فيريفيكاسيون اوتوماتيك كيفاش كتكون، مثلا ignorer les mots en majuscule، ignorer شنو خاص يتجاهل في ديك المراقبه ديال الاخطاء، لا فيريفيكاسيون دورتوغراف دو غرامير. كاين شي حوايج كيبقى يدقق فيهم كتقول له تجاهلهم من هنا باش ما كيبقاش يدك. في لونغيسترمون تقدر تحدد ليه كل 10 دقائق يسجل، انغيسترمون اوتوماتيك. تقدر تقاد كاع الخصائص ديال التسجيل من هاد البلاصه هادي. لا لونغ مثلا اللغات، عندك عندنا الفرنسي والعربيه. بغينا نزيدو لغه واحده اخرى كنضغطو هنا، مثلا لونغلي، انغلي ايتازوني، كندير لها اجوتي وكتزاد انغلي ايتازوني. بغيت ندير لا سوبريمي، بغيت نزيد لغات اخرين نزيدهم باش ملي كنكتب بيهم كيعطيني داك لا فيريفيكاسيون دورتوغراف دو غرامير ديال داك اللغه. اوبسيون افونسي، بعد الخصائص الاضافيه اللي متقدمه شويه، خاصه بلي باز دو دوني، خاصه بداك البوبلي بوستاج، خاصه بلي بوطون ديال الكلافيي. بيرسوناليزي لو روبون، هاد لو روبون هذا اللي كنسميوه روبون، هو هذا كامل اللي فيه لي زونغلي و لي جروب. هذا بغيتي تبيرسوناليزي، كاين شي حوايج كاينين هنايا وما كاينينش هنا، ناقصينهم من هاد لي روبون هادو، من هاد لي زونغلي. بغيتي تضيفهم كتضيفهم، مثلا تضيف كوبي، تضيف مثلا لي زوتي، مثلا ديسيني ان تابلو، dessiner une zone de texte, enregistrer la sélection, forme. هادو كاملين تقدر تلقاهم هنا، او الا ما كانش شي واحد مثلا تقدر اجوتي وتضيفو. بيرسوناليزي لو ريبون، كتختار واحد لو ريبون كتزيد فيه شي حوايج، ولا يمكن لك تكتب سميه ديال شي ريبون جديد، كدير بيرسوناليزي وكدير مثلا نوفيل انجلي ولا نوفو جروب، وكتعطيه سميه جديده وكدير فيه لي زوتي ديالك اللي بغيتي مجموعين. دونك لا بار دوتي اكسي رابيد اللي هي هادي اللي فيها هادو، يمكن لك بغيتي تضيف شي حاجه واحده اخرى من هنا، مثلا سونطري، دير لا اجوتي وتزاد تضاف هنايا. ملي كدير اوكي هنا كتلقاها تزادت هنايا. هادو لي كومبليمون، مكملات، شي حوايج كيكملوا la configuration ديال وورد. وهنا لو سونتر دو جيستيون دو confidentialité، يعني بحال الامن ديال الدوكيمون ديالك. هادو ادوات كتامن الدوكيمون ديالك من انه يتبيراطا ولا يتغير ولا. دونك هادشي اللي كاين. اوكي، هي تزادت هادي، لاحظتوا زدناها تزادت. دونك هادشي اللي كاين، وكنتمنى لكم يكون مايكروسوفت وورد واضح بالنسبه لكم. داكوغ، في حصه اخرى غادي نشوفوا الدرس ديالنا. الحوايج اللي ما شرحتهمش هنا نزيدو نكملوهم في الدرس اللي عندنا مكتوب. دونك الى اللقاء.